السلام عليكم. معكم محمد إبراهيم من موقع تعلم لغات البرمجة. في هذا الفيديو غادي نخدموا على la suppression d'une expérience au sein d'un CV affiché، بحيث أننا غادي نخدموا بلارافيل Vue.js 2 et Axios. قبل ما نبداو هذا الفيديو، الناس اللي هما أول مرة تشوفوا هاد لي فيديو ديالنا في هاد لاشين يتابوناو، وما تنساوش تدعمونا بلايك. لايك تري تري امبورطون. Surtout, n'hésitez pas de partager هاد لي فيديو مع الأصدقاء ديالكم باش تعمل فائدة. كلشي يستافد إن شاء الله. أوكي؟ إذن على بركة الله. بسم الله على بركة الله. أول حاجة غادي نديرو هو أننا غادي نزيدو ان بوطون سوبريمي غيكون حدا إيديتي، وغنابليكيو عليه لا كلاس دانجر باش يكونوا غوج. اوكي، دونك لا بروميير بارتي غادي نخدمو فرونت، ومن بعد غادي نمشيو للباك. نمشيو لا فيو ديالنا show دوت بلاي دوت بي اتش بي، وغادي ندوبليكيو هاد لو بوطون ديال ليديسيون، وغادي نكوليوها هنايا ونبدلو ليها لو كونتوني ديالها. مثلا هنا غادي نحيدو ايديتي وغادي نديرو سوبريمي لا كلاس كيما قلت لكم واردين، غنحيدوها نديرو دانجر، وهنايا هاد لا فونكسيون غادي نديرو delete experience، وغادي ندوزو ليها l'objet experience. دونك غادي نمشيو نكرييو هاد لا فونكسيون هادي delete experience في l'objet Vue.js ديالنا. دونك غادي نمشيو لا بارتي ميثودز هي هادي، مثلا لا ميثود update هي هادي، لا فيرميتور ديالها هنايا، دونك كاينه الفيرغول. غنكري لا ميثود ديالي اللي هي delete experience دو بوين function، ما نساوش ندوزو ليها لارغيومون experience. وهنايا نفس لو كود اللي عندي في الابديت غادي ندوبليكي كوبيي ونديرو او سان ديال هاد لا فونكسيون delete experience. اوكي، اشنو غادي نديرو؟ ما غنستعملوش البوت، غادي نديرو delete، وهنايا delete ما فيهاش لو دوزيام ارغيومون اللي تندوزو فيه الداتا في لا كونفيغوراسيون. نديرو هنايا delete. اوكي، ونزيدو ان سيغمون ديناميك اللي غيكون فيه ايدي ديال الاكسبيريونس اللي بغينا نسوبريميو. دونك غنديرو بلاس ونديرو experience دوت id. سي بون. الوغ ابري اشنو خاصنا نديرو؟ هنايا ما غاديش نستعملو لو فورمولير، وبالتالي ما غاديش يكون اوبن، غادي نحيدو هاد لا فاريابل اولا هاد لانستركسيون، وكذلك ما غاديش نستعملو داتا بايندين، وبالتالي غادي نحيدو حتى هاد لوبجي هذا. سي بون. لا ميم شوز بوغ هاد لا فاريابل غادي نسوبريميها. دونك انا شنو تيهمني هنايا الوقيته اللي غادي تكون ليتا ترو، c'est-à-dire que l'expression a été supprimée avec succès. اشنو غادي نديرو؟ خاصنا نحيدوها من لا فيو. كيفاش غادي نديرو ليها؟ تو سامبلومون خاصنا لاندكس ديال ليليمون اللي حنايا تنبوينتيو عليه. دونك غادي ندير ان كري فاريابل غنسميها بوزيسيون مثلا، وغادي نافيكتي ليها لاندكس ديال ليليمون اللي بغينا نسوبريميو. دونك غادي نستعملو ديس اكسبيريونس، هذا هو لو طابلو اللي فيه كاع لي زيكسبيريونس ديالنا. وكاينه واحد لا فونكسيون جافا سكريبت اللي سميتها الاندكس اوف. اشنو غندوز ليها؟ ندوز ليها لوبجي ديالنا اللي هو اكسبيريونس. سيتادير هنا تنقول النافيغاتور سيل فو بلاي هذاك ليكسبيريونس اللي انا بغيت نسوبريمي شوف ليا فاك البوزيسيون ديالها في لو طابلو اكسبيريونس ديالنا. دونك هنايا ملي نريكوبيري لا بوزيسيون خاصني نسوبريمي هذاك ليليمون مناش من لو طابلو ديالنا. دونك غادي نستعمل لا فونكسيون سبليس، وهاد لا فونكسيون سبليس فيها دو زارغيمون، لا بوزيسيون ديال ليليمون اللي بغينا نسوبريميو وشحال من اليمون بغينا نسوبريميو ابري ديك لا بوزيسيون بغينا نسوبريميو اليمون واحد. سي بون. دونك اشنو غادي نديرو دابا؟ غادي نديرو كاسكيت ديال الباك اند ونمشيو للويب دوت بي اتش بي باش نزيدو هنايا لا روت ديالنا. لا روت هي هادي ديال ليت اكسبيريونس، ودوزنا ليها ان سكوند سيغمون ديناميك اللي تتكومونيكي مع اون فونكسيون اللي سميتها delete experience was لو كونترولور سي في كونترولور. نتاكدو غير واش استعملنا هنا delete ولا لا. فوالا سا مارش تري بيان. دابا غادي نمشيو لو كونترولور ديالنا ونكرييو اون ميثود public function
la fonction هي delete experience. واش غنحتاجو هنا un argument؟ oui l'argument دايز فيه دوزنا un segment dynamique باش نريكوبيريو الاي ومن بعد ها هو عندي دابا الاي غادي نكريي اون فاريابل experience مثلا ونستعملو لا فونكسيون find وندوزو ليها الاي ديالنا. دونك عندي لوبجي بهاد الطريقه هادي يمكن ليا نسوبريميه. دونك غادي ندير $experience ونستعملو لا ميثود delete. ابخي غادي يكون خاصنا واحد الروتيرن غنستعملو نفس هاد الروتيرن اللي درنا في الابديت. دونك الا تسوبريمي افيك سوكسي غادي نروتورنيو ليتا ترو وهي اللي غادي نتبازاو عليها هنايا باش نقدروا نسوبريميو ليليمون من لو تابلو اكسبيرينسز اللي عندنا في النافيغاتور ديالنا. دونك دابا نمشيو ونديرو ريفريش ونشوفو لو ريزولتا. اوكي دونك لو بوطون ديالنا سوبريمي ها هو. دونك غنحاول لونسي الانسبكتور باش الا كان عندنا شي بروبليم نعرفو شنو هو. دونك غادي نطلق الكونسول غادي نكليكي مثلا بور غادي نسوبريمي فورماسيون سور مونغو دي بي. كليكي فوالا هنايا عندي اون ايرور ديليت. نشوفو بالضبط شنو هو ليرور. غنمشي نيتورك غنكليكي هنايا بريفيو شي يقول ليا تيقول ليا undefined variable experience في لا لين 153. دونك نرجعو نشوفو هاد لا لين 153 اشنو هو البروبليم ديالها. وي effectivement هنايا خاصني نستعمل لو موديل ديالنا اللي هو experience دو بوين. وي دونك نرجع دابا وندير ريفريش ولا بلاش. ندخويلو الكونسول ونكليكي مثلا supprimer MongoDB. لاحظوا معايا MongoDB a été supprimé avec succès وتحيد ليا من لا فيو ديالنا. دونك Angular aussi نحيدو Adonis.js ça marche très bien. باش نتاكدوا غادي ندير ريفريش ونشوفوا واش غيطلعوا غير هذوك لي 3 اللي بقاو ليا دابا. effectivement بقات ليا formation Symfony 3 formation sur les heuristiques formation Laravel et Vue.js 2. نحيدو مثلا les heuristiques. Voilà, refresh. Ça marche très bien. La suppression a été faite avec succès en utilisant Laravel, Vue.js 2 et Axios. نتمنى تكونوا استفدتوا مزيان في هذه لا فيديو هذه. حاولوا تعاودوا هادشي كاع اللي شفنا دابا. بارطاجيو لا فيديو اللي عجبتكم. دعمونا بلايك. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم.